العلمانية وترجمتها الصحيحة اللادينية، وهي دعوة إلى إقامة الحياة على العلم الوضعي والعقل، ومراعاة المصلحة بعيدا عن الدين. وتعني في جانبها السياسي بالذات اللادينية في الحكم، وهي اصطلاح لا صلة له بكلمة العلم، وقد ظهرت في أوروبا منذ القرن السابع عشر، وانتقلت إلى الشرق في بداية القرن التاسع عشر، وانتقلت بشكل أساسي إلى مصر وتركيا وإيران ولبنان وسوريا ثم تونس، ولحقتها العراق في نهاية القرن التاسع عشر. أما بقية الدول العربية فقد انتقلت إليها في القرن العشرين، وقد اختيرت كلمة علمانية لأنها أقل إثارة من كلمة لا دينية. ومدلول العلمانية المتفق عليه يعني عزل الدين عن الدولة وحياة المجتمع، وإبقاءه حبيسا في ضمير الفرد، لا يتجاوز العلاقة الخاصة بينه وبين ربه. فإن سمح له بالتعبير عن نفسه، ففي الشعائر التعبدية والمراسم المتعلقة بالزواج والوفاة ونحوهما. تتفق العلمانية مع الديانة النصرانية في فصل الدين عن الدولة، حيث لقيصر سلطة الدولة ولله سلطة الكنيسة. وهذا واضح فيما ينسب إلى السيد المسيح من قوله: أعط ما لقيصر لقيصر وما للرب للرب. انتشرت هذه الدعوة في أوروبا، وعمت أقطار العالم بحكم النفوذ الغربي والتغلغل الشيوعي. وقد أدت ظروف كثيرة قبل الثورة الفرنسية سنة 1789 إلى انتشارها الواسع وتبلور منهجها وأفكارها، وقد تطورت الأحداث وفق هذا الترتيب. تحول رجال الدين إلى طواغيت ومحترفين سياسيين ومستبدين تحت ستار الكليروس والرهبانية، والعشاء الرباني وبيع صكوك الغفران. وقوف الكنيسة ضد العلم وهيمنتها على الفكر، وتشكيلها لمحاكم التفتيش واتهام العلماء بالهرطقة مثل كوبرنيكوس الذي نشر كتاب حركات الأجرام السماوية، وقد حرمت الكنيسة هذا الكتاب. جيرادانو الذي صنع التلسكوب فعذب عذابا شديدا وعمره 70 سنة، وسبينوزا صاحب مدرسة النقد التاريخي، وقد كان مصيره الموت مسلولا. وكذلك حورب جون لوك الذي طالب بإخضاع الوحي للعقل عند التعارض. عند ظهور مبدأ العقل والطبيعة، أخذ العلمانيون يدعون إلى تحرر العقل وإضفاء صفات الإله على الطبيعة. وكانت الثورة الفرنسية نتيجة لهذا الصراع بين الكنيسة من جهة، وبين الحركة الجديدة من جهة أخرى. وكانت ولادة الحكومة الفرنسية سنة 1789 هي ولادة أول حكومة لا دينية تحكم باسم الشعب. وهناك من يرى أن الماسون استغلوا أخطاء الكنيسة والحكومة الفرنسية، وركبوا موجة الثورة لتحقيق ما يمكن تحقيقه من أهدافهم. ومن العلماء الذين لهم دور في ولادة الفكر العلماني جان جاك روسو، حيث كان كتاب العقد الاجتماعي يعد إنجيل الثورة. كذلك مونتسكيو في كتابة روح القوانين، وسبينوزا يعتبر رائد العلمانية وله رسالة في اللاهوت والسياسة. فولتير صاحب القانون الطبيعي، وكان له كتاب الدين في حدود العقل وحده. ووليام جودين دعا في كتابه العدالة السياسية إلى علمانية بشكل صريح. أثناء الثورة الفرنسية صارت الجموع الغوغائية لهدم البستيل، وشعارها الخبز، ثم تحول شعارها إلى الحرية والمساواة والإخاء. ولتسقط الرجعية وهي كلمة ملتوية تعني الدين، وقد تغلغل اليهود بهذا الشعار لكسر الحواجز بينهم وبين أجهزة الدولة، وإذابة الفوارق الدينية. وتحولت الثورة من ثورة على مظالم رجال الدين إلى ثورة على الدين نفسه. في عام 1859 ظهر كتاب أصل الأنواع لتشارلز داروين، الذي يركز على قانون الانتقاء الطبيعي وبقاء الأنسب، والذي جعل الجد الحقيقي للإنسان جرثومة صغيرة عاشت في مستنقع راكد قبل ملايين السنين، والقرد مرحلة من مراحل التطور التي كان الإنسان آخرها. وهذه النظرية أدت إلى انهيار العقيدة الدينية ونشر الإلحاد.
وكذلك ظهور نيتشه وفلسفته التي تزعم بأن الإله قد مات، وأن الإنسان الأعلى ينبغي أن يحل محله. وكذلك ظهر دوركهايم اليهودي بنظرية العقل الجمعي التي تجمع بين حيوانية الإنسان وماديته، وفرويد اعتمد الدافع الجنسي مفسرا لكل الظواهر، والإنسان في نظره حيوان جنسي. كارل ماركس صاحب التفسير المادي للتاريخ الذي يؤمن بالتطور الحتمي، وهو داعية الشيوعية ومؤسسها الأول الذي اعتبر الدين أفيون الشعوب. وظهر جان بول سارتر في الوجودية، وكولين ويلسون في اللامنتمى، وهما يدعوان إلى الوجودية والإلحاد. وكان للاتجاهات العلمانية في العالم العربي والإسلامي دورا في ترويج مفهوم العلمانية بين الشعوب، ففي مصر دخلت العلمانية مع حملة نابليون بونابرت، وقد أشار إليها الجبرتي في تاريخه بعبارات تدور حول معنى العلمانية، وإن لم يذكر اللفظ حرفيا. أما أول من استخدم مصطلح العلمانية فهو نصراني يدعى إلياس بقطر في معجم عربي فرنسي من تأليفه سنة 1827. وأدخل الخديوي إسماعيل القانون الفرنسي سنة 1883، وكان الخديوي مفتونا بالغرب، وكان أمله أن يجعل من مصر قطعة من أوروبا. أما في الهند فقد كانت الأحكام وفق الشريعة الإسلامية حتى عام 1791، ثم بدأ التدرج من هذا التاريخ لإلغاء الشريعة بتدبير الإنجليز، وانتهت تماما في أواسط القرن التاسع عشر. في الجزائر تم إلغاء الشريعة الإسلامية عقب الاحتلال الفرنسي سنة 1830. في تونس أدخل القانون الفرنسي فيها سنة 1906، وفي المغرب سنة 1913. تركيا لبست ثوب العلمانية عقب إلغاء الخلافة واستقرار الأمور تحت سيطرة مصطفى كمال أتاتورك، وإن كانت قد وجدت هناك إرهاصات ومقدمات سابقة. العراق والشام ألغت الشريعة أيام سقوط الخلافة العثمانية، وتم تثبيت أقدام الإنجليز والفرنسيين فيهما، ومعظم إفريقيا فيها حكومات نصرانية امتلكت السلطة بعد رحيل الاستعمار. وانتشرت الأحزاب العلمانية والنزعات القومية مثل حزب البعث والحزب القومي السوري والنزعة الفرعونية والنزعة الطورانية والقومية العربية. من أشهر دعاة العلمانية في العالم العربي والإسلامي مصطفى كمال أتاتورك وجمال عبد الناصر، وأنور السادات صاحب شعار لا دين في السياسة ولا سياسة في الدين. بعض العلمانيين ينكرون وجود الرب أصلا، وبعضهم يؤمنون بوجود الرب، لكنهم يعتقدون بعدم وجود أي علاقة بين الرب وبين حياة الإنسان. الحياة تقوم على أساس العلم المطلق وتحت سلطان العقل والتجريد، وإقامة حاجز سميك بين عالمي الروح والمادة، والقيم الروحية لديهم هي قيم سلبية. وكذلك فصل الدين عن السياسة، وإقامة الحياة على أساس مادي، وتطبيق مبدأ النفعية على كل شيء في الحياة. اعتمد مبدأ الميكيافيلية في فلسفة الحكم والسياسة والأخلاق، ونشرت الإباحية والفوضى الأخلاقية، وتهدمت كيان الأسرة باعتبارها النواة الأولى في البنية الاجتماعية. أما معتقدات العلمانية في العالم الإسلامي والعربي انتشرت بفضل الاستعمار والتبشير. ومن هذه المفاهيم الطعن في حقيقة الإسلام والقرآن والنبوة، والزعم بأن الإسلام استنفذ أغراضه، وهو عبارة عن طقوس وشعائر روحية. كذلك الزعم بأن الفقه الإسلامي مأخوذ عن القانون الروماني، وأنه لا يتلائم مع الحضارة ويدعو إلى التخلف. الدعوة إلى تحرير المرأة وفق الأسلوب الغربي، وتشويه الحضارة الإسلامية، وتضخيم حجم الحركات الهدامة في التاريخ الإسلامي، والزعم بأنها حركات إصلاح. إذا كان هناك عذر ما لوجود العلمانية في الغرب، فليس هناك أي عذر لوجودها في بلاد المسلمين، لأن النصراني إذا حكمه قانون مدني وضعي لا ينزعج كثيرا، لأنه لا يعطل قانونا فرضه عليه دينه، وليس في دينه ما يعتبر منهجا للحياة.
أما مع المسلم فالأمر مختلف، حيث يوجب عليه إيمانه بالاحتكام إلى شرع الله. ومن ناحية أخرى فإنه إذا انفصلت الدولة عن الدين، بقي الدين النصراني قائما في ظل سلطته القوية الفتية المتمكنة، وبقيت جيوشه من الرهبان والمبشرين تعمل في مجالاتها المختلفة دون أن يكون للدولة عليهم سلطان. بخلاف ما لو فعلت ذلك دولة إسلامية، فإن النتيجة أن يبقى الدين بغير سلطان يؤيده ولا قوة تسنده، حيث لا بابوية له ولا كهنوت ولا إكليروس. الجذور الفكرية والعقائدية للعلمانية كانت العداء المطلق للكنيسة أولا وللدين ثانيا، سواء وقف إلى جانب العلم أم عاداه. يقول ألفريد هويتيو: ما من مسألة ناقض العلم فيها الدين إلا وكان الصواب بجانب العلم والخطأ حليف الدين. وهذا القول إن صح بين العلم واللاهوت في أوروبا فهو قول مردود ولا يصح بحال فيما يخص الإسلام، حيث لا تعارض إطلاقا بين الإسلام وبين حقائق العلم، ولم يقم بينهما أي صراع كما حدث في النصرانية. وهذا القول تصدقه الحقائق العلمية والموضوعية، وقد أذعن لذلك صفوة من علماء الغرب وأفصحوا عن إعجابهم وتصديقهم لتلك الحقيقة في مئات النصوص الصادرة عنهم. ومع العلمانية ظهر تعميم لنظرية العداء بين العلم من جهة والدين من جهة، لتشمل الدين الإسلامي، على الرغم من أن الدين الإسلامي لم يقف موقف الكنيسة ضد الحياة والعلم، بل كان الإسلام سباقا إلى تطبيق المنهج التجريبي ونشر العلوم. رفض الإسلام العلمانية لأنها تغفل طبيعة الإنسان البشرية باعتباره مكونا من جسم وروح، فاهتمت بمطالب جسمه وأغفلت الجانب الروحي. ولأنها أيضا نبتت في البيئة الغربية وفقا لظروفها التاريخية والاجتماعية والسياسية، وتعتبر فكرا غريبا في بيئتنا الشرقية. والعلمانية تفصل الدين عن الدولة، فتفتح المجال للفردية والطبقية والعنصرية والمذهبية والقومية والحزبية والطائفية، وتفسح المجال لانتشار الإلحاد وعدم الانتماء والاغتراب والتفسخ والفساد والانحلال. العلمانية تجعلنا نفكر بعقلية الغرب، فلا ندين العلاقات الحرة بين الجنسين، وندوس على أخلاقيات المجتمع، ونفتح الأبواب على مصراعيها للممارسات الدنيئة، ويسعى كل إنسان لإسعاد نفسه ولو على حساب غيره. العلمانية تنقل إلينا أمراض المجتمع الغربي من إنكار الحساب في اليوم الآخر، ومن ثم تسعى لأن يعيش الإنسان حياة متقلبة منطلقة من قيد الوازع الديني، مهيجة للغرائز الدنيوية كالطمع والمنفعة وتنازع البقاء، ويصبح صوت الضمير عدما. مع ظهور العلمانية يتم تكريس التعليم لدراسة ظواهر الحياة الخاضعة للتجريب والمشاهدة، وتهمل أمور الغيب من إيمان بالرب والبعث والثواب والعقاب، وينشأ بذلك مجتمع غايته متاع الحياة وكل لهو رخيص. بدأت العلمانية في أوروبا وصار لها وجود سياسي مع ميلاد الثورة الفرنسية، وقد عمت أوروبا في القرن التاسع عشر، وانتقلت لتشمل معظم دول العالم في السياسة والحكم في القرن العشرين.